والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لربكم في أيام الدهر نفحات ألا فتعرضوا لها، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. سادتي وأحبتي وأصدقائي، إن لله نعم وإن لله منن لا تحصى ولا تعد، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. أشرف المخلوقات الإنسان، كلنا والعالم كله على علم بأن الله سبحانه وتعالى خلق المخلوقات العديدة، من بينها على رأسها الإنسان أشرف المخلوقات، وجعل فيه استعداد والصلاحية فوق استعداد المخلوقات كلها، الشمس والقمر والسماء والأراضي وكل المخلوقات، لأن المخلوقات كلها يوما تنتهي سوى الإنسان، كما قال إمامنا الغزالي رحمه الله وبعض العلماء: الأزلي فقط وفقط هو الله الواحد الأحد. أما الإنسان من يوم أوجده الله من العدم لا فناء له، لا يفنى، إنما هو ينتقل من مكان إلى مكان، كما أنه في بداية الأمر كان جسمه منتشر في أجزاء المختلفة، بعضها في الهواء، بعضها في التراب، بعضها في المياه، بعضها جمعها الله بشكل النطفة في رحم الأم، من هناك انتقل ثم من الرحم بشكل المولود ينتقل من بطن الأم إلى وجه الأرض، يقضي مدته ما كتبه الله، ينتقل إلى البرزخ، من المرزخ إلى الحشر، ومن الحشر إما الجنة إما النار، حياة دائمية سرمدية. فالإنسان هذا فيه استعداد والصلاحية للاستفادة من الله وخزائنه لا تنتهي ولا ينتهي هذا الاستعداد. هو في فم الموت في حالة السكرات ويستفيد من خزائن الله، في القبر، في الحشر، في الجنة، وله اختيار ما أنعم الله عليه بالنفس والمال والصلاحية أن يركزها كلها
على الاستفادة من المخلوقات. كلامي واضح؟ كلامي واضح؟ فلا يضيع صلاحيته واستعداده، بل يكن نفسه وماله وصلاحيته في مصرف صحيح، حتى يوما فيوما ما دام هو في الدنيا يكن خليفة الله في الحقيقة، صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة. يعيش على وجه الأرض وهو عبد مؤمن بالله وصفاته وأسمائه الحسنى، يعيش على وجه الأرض وهو نائب صحيح لنبيه صلى الله عليه وسلم، وبعد موته على عبوديته لله ونيابته لنبيه صلى الله عليه وسلم، يؤجر ويثاب ما لا يتصور في الدنيا. لأن تكون حياته نفسا ومالا وصلاحية لا يضيع. الله سبحانه وتعالى اهتم اهتماما لتربية هذا الإنسان ما لم يهتم لأي مخلوق آخر. من يوم بداية الإنسان الله سبحانه وتعالى بدأ بسلسلة الكتب السماوية والصحف لتربية الإنسان، وجعل الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والتسليمات أسوة، وأمرهم سواء أنتم تجار زراع أغنياء فقراء رجال نساء عوام خواص بأي طبقة تتعلقون، أمامكم أسوة نبيكم، ويوم القيامة نحن نقيس حياة كل واحد على أسوة نبيه. الأنبياء السابقون عليهم الصلاة والتسليمات أممهم على أسوة نبيهم. أخيرا لأن الأنبياء عليهم الصلاة والتسليمات ما من نبي ولا رسول بعثه الله وأرسله إلى أمة أو قوم ما بعثه إلا بدين وبجهد الدين، وكلما هلك نبي خلفه آخر، لأن خروج النبي من بين الأمة بسبب خروج النبي من بين الأمة كانت تنقطع سلسلة جهد النبوة، وكلنا على علم بأن كل الأشياء مربوطة بجهدها، حتى الأراضي إن انقطعت سلسلة الجهد على الأرض تكون الأرض قفرا متحجرا لا تقبل البذر ولا تنبت ولا يستفاد. فهكذا الدين مربوط بجهده، والجهد هو الدعوة إلى الله الواحد. حسب عقيدتنا بعدما رفع الله سبحانه وتعالى عيسى بن مريم عليه الصلاة والتسليم إلى السماء وهو حي، ما كان على وجه الأرض نبي ولا رسول، فالبشرية العامة شرقا غربا عربا عجما كانت تعيش على هواه، حتى ما كانوا يعتقدون بخالقهم ولا بربهم، وما كانوا يعرفون منفعة الأعمال ومضرتها، وما كانوا يعتقدون الآخرة.
كما قال الله سبحانه وتعالى: زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا، زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم. على كل، هذه الفترة طويلة تقريبا 600 سنة ما كان نبي ولا رسول عليهم الصلاة والتسليمات على وجه الأرض، فالبشرية العامة كانت تعيش على أساس الجهالة، ولكن الخلق عيال الله، الخلق عيال الله، رحمة وشفقة وترحما على خلقه لم يتركها على حالها، بل الله سبحانه وتعالى بعد هذه الفترة الطويلة بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، بعثه بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله، بعثه رحمة للعالمين. سبحان الله، حكمته بالغة، أن الأنبياء والرسل السابقون عليهم الصلاة والتسليمات أعمارهم كانت طويلة وميادين جهدهم محدودة. منهم من بعثه الله إلى أهله وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا، سيدنا إسماعيل عليه السلام. منهم من بعثه إلى أهل قرية وإلى مدين أخاهم شعيبا. منهم من بعثه الله إلى عدد محدود إلى 100,000 ويزيدون، سيدنا يونس عليه السلام. ومنهم من بعثه الله إلى قومه، إنا أرسلنا نوحا إلى قومه. نبينا محمد صلى الله عليه وسلم آخر الأنبياء، لا نبي بعده. فالله سبحانه وتعالى جعل المسؤوليات بكاملها من أولها إلى آخرها، وكلفه الله سبحانه وتعالى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. حكمته سبحانه وتعالى أن الأنبياء السابقين عليهم الصلاة والتسليمات أعمارهم طويلة، الوقت واسع والعمل قليل. رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم عمره قصير 63 سنة، والمسؤولية على مستوى العالم إلى يوم القيامة. ولذا سبحانه وتعالى كلفه سراجا منيرا: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. تقوم بنفسك وتقوم بالمسؤولية وتؤديها، وقبل الوفاة تهيئ المجموعة تكن مسبوغة بصبغ داخلا وخارجا، فكرا علما عملا، عقيدة عبادة، خلقا علما عملا، بالصفات الظاهرية والباطنية. ولذا قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. هذا المسجد مسجد قباء أحق أن تقوم فيه. ليه؟ مخدات مستوردة من بلجيكا، من إيطاليا أو من فرنسا. حتى في صحيح البخاري إذا كان المطر والطين
على الجبينة ينظفون. وأول سراج أوقد وولع في مسجده صلى الله عليه وسلم سنة 9 من الهجرة. أحق أن تقوم فيه. ليه؟ فيه رجال، فيه رجال، مو الرجال اللي عنده رأس كبير والطويل هذا عند كل واحد. خصوصية رجال هذا المسجد يحبون أن يتطهروا. لم يقل يطهروا. أنتم العرب ليس الفرق بين الطهر وبين التطهر؟ عرب صاحب بولو. يحبون أن يتطهروا. يتطهروا عقيدة عملا حياة موتا معاشرة معاملة داخل المسجد وخارج المسجد في شؤون الحياة كلها، ما تتعلق بينهم وبين ربهم وما تتعلق بينهم وبين خلقه سبحانه وتعالى. أن يتطهر. ولذا جعلهم الرسول صلى الله عليه وسلم أسوة. ما أنا عليه وأصحابي، عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ رضوان الله تعالى. فرسول الله صلى الله عليه وسلم أدى المسؤوليتين، داعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. قبل وفاته هيأ هذه المجموعة وجعله أسوة. ولذا الشيخ محمد يوسف رحمه الله قيل له تكتب كتاب على أصول الدعوة وعلى آدابها. قال أنا لست أسوة، أنا لست أسوة. الأسوة لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، ما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. ورسول الله صلى الله عليه وسلم قال عن أصحابه هم أخذوا حذو النعل بالنعل كتفا بكتف، فهان جمعت حياتهم رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. هم رجال، فيه رجال وهم رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. هم رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. ولذا وكما قرأت الحديث إن لربكم في أيام الدهر نفحان. 600 سنة كانت كلها جهالة، ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم دعا الناس وقام بجهده وأدى حتى مجموعة تهيأ. ما دامت الصحابة الكرام رضوان الله تعالى عليهم أجمعين كانت الأمة قاطبة مع اختلاف الطبقات واللغات والقبائل على خير أمتي قرني، تجارهم زراعهم عوامهم خواصهم فقراءهم أغنياء كلهم على خير. جزاهم الله خير. العلماء ما نستغني، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما مثلي
ومثل ما بعثني الله بالعلم والهدى كمثل غيث الكثير. شبه علمه وهداه بالماء. هل هناك على وجه الأرض فرد يستغني عن الماء؟ ملكا كان مملوكا، غنيا كان فقيرا، رجلا كانت امرأة، عربيا كان عجميا، هل يستغني أحد؟ كأنه إشارة: ما تستغنون عما جئت به. وقال الله سبحانه وتعالى: وجعلنا من الماء كل شيء حي. حياة كل شيء مضمرة في الماء. حياة كل فرد التي يقال لها حياة وعليها ولها قيمة هي حياة معمورة منورة بما جاء به محمد صلى الله عليه وسلم. وإلا الحياة عند الحيوانات، عند البهائم، عند الحشرات. الحياة. فشبه الرسول صلى الله عليه وسلم بالمياه، وأيضا إشارة فيها. ما شاء الله أنتم العرب عندكم دائما قوارير وعلماء حق العصيرات، وأيام الحر نشرب باردات، آيس كريمات، فالودا، فلان، ولكن ما يروي به الإنسان يزول العطش به. بعد الآيس كريم نقول جيب الماء. أكلت الآيس كريم؟ قال نعم، ولكن الماء ماء. الذي يزول به العطش الماء العادي. في إشارة: إنما مثلي ومثل ما بعثني الله مهما تجمع الدنيا مع هذافيرها حولكم ومرات وكرات ما تنحل مسائلكم ولم تخرجوا ولن تخرجوا من مسائلكم إلا بما جئت به. كما أن العطش يزول بالماء العادي، ليس كذا؟ وإذا مرض الرجل لا سمح الله أو أصابه الإسهال في اليوم 20-30، رجل لحيم شحيم ولكن يضعف حتى ما يستطيع يقوم من مكانه، فالعلاج أول ما يعالجها الدكاترة يدخل المياه بالقوارير في الجسم، ليس كذلك؟ فمهما أنتم، إشارة في هذا الحديث: نحن قومنا ونحن قبيلتنا ونحن إن خرج ما جئت به من حياتكم أو من أي شأن من شؤون الحياة، من حياتكم الداخلية، خارجية، كسبية، إنفاقية، زواجية، انفرادية، اجتماعية، كلما خرج العلم والهدى ما جئت به تضعفون. فالله سبحانه وتعالى جعل نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أسوة، وهو قال: خير أمتي قرني. سبحان الله. علماء قالوا: الدنيا دار الأسباب، الدنيا دار الأسباب، لكل شيء سبب. ما هي أسباب كونهم على خير؟ حتى الرسول صلى الله عليه وسلم يشهد ويختم بأن كلهم على خير. سبحان الله. قال العلماء: هناك بعض الأسس، لأن لكل بناء أساس. المبنى مهما كان فخما، شامخة، طويلة، ولكن الاستفادة من هذه المبنى مدارها على أساسها. إن كانت الأسس ضعيفة فالمبنى وما في المبنى كلها في خطر، ليس كذلك؟ ولذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على 5:
الإسلام دين كامل وبه النجاح والفلاح للبشرية العامة إلى يوم القيامة، ولكن أسسها والأساس الأصلي هي التوحيد الخالص. التوحيد الخالص هو الله الواحد الأحد الصمد، قادر مطلق يفعل ما يريد. ولذا قال الله سبحانه وتعالى: ومن يؤمن بالله يهدي قلبه والله بكل شيء عليم. لا تعمل أبصار ولكن تعمل القلوب التي في الصدور. هذه القلوب تهدي الإيمان. مقدار ما يتركز يقين العبد في عمق قلبه على الله الواحد الأحد وعلى أسمائه والصفات يهدي قلبه. كلامك هذا ينفعك أو يضرك، نظرك، حركتك، سكنتك، لقمتك، ليلك، نهارك، حركاتك، سكناتك يهدي قلبه. ولذا صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم الذين حياتهم أسوة هم مصابيح الهدى انتخبهم الله لصحبة نبيه ولنقل دينه. انتخب، حياتهم واضحة معمورة منورة. هم يقولون: تعلمنا الإيمان ثم تعلمنا القرآن. إيمان بالله. والذي يتعلم العلم والذي يتعلم الإيمان الطالب ذو استعداد. أبو بكر الصديق ومعلمه الذي يعلمه الإيمان رسول الله صلى الله عليه وسلم 13 سنة ما افترضت الصلاة إلا قبل الهجرة بسنة ونصف، كله إيمان والتوحيد. وجميع الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والتسليمات أول ما نادوا أممهم وأقوامهم نادوا ودعوا إلى الله الوحيد، إلى التوحيد الخالص. كل الأنبياء والرسل، لأن الإيمان هو الأساس. الشيخ محمد يوسف رحمه الله كان يقول: مرضنا المشترك بين الأمة الآن، مرضنا المشترك بين عوامنا خواصنا هو ضعف الإيمان، هو ضعف الإيمان. وكان يقول رحمه الله: المشكلة إنسان مريض ولا يشعر بمرضه، فلماذا يراجع إلى الطبيب؟ هو مريض ولكنه ما يشعر أنه مريض، هل يذهب إلى الدكتور؟ يذهب إلى الطبيب؟ الأمة المحمدية الآن على مستوى العالم مريضة، ومرضها في داخلها ضعف الإيمان بالله وصفاته، ولكن المشكلة العظمى لا تشعر بمرضها، ولذا ما يراجع. بل إذا كان ناس مثل مجموعة جالسة وواحد لو دخل فيهم ووضع يده على كتف أحد وهو ما شاء الله ذو وجاهة ها يا أخي تعال معنا، فين؟ لتقوية الإيمان. شو ظننت بي أنا غير مسلم؟ جدي أنا أسرتنا أنا مسلم. قالت الأعراب آمنا. كان يقول رحمه الله:
المرض المشترك بين الأمة مع اختلاف الطبقات والقبائل والبلاد هو ضعف الإيمان بالله وصفاته. والمصيبة العظمى يشعر المرض هي الصحة. مثلا بعض الأمراض من بينها يتنفخ الأرجل، ينزل المياه وتتنفخ الرجل ويتنفخ الرجل، فيه مياه. هو يقول أنا بطل من أبطال العالم، هو يقول أنا بطل كينج كونغ. مسكين مرض ويشعره الصحة، هذا ما يعالج. هذه مصيبة عظيمة. أولا المرض المشترك ضعف الإيمان بالله وصفاته وأسمائه الحسنى. والمصيبة العظمى تعد الأمة مرضها الصحة. إن لربكم في أيام الدهر نفحات. إن قرأنا سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم وسيرة الصحابة الكرام رضوان الله تعالى أجمعين، وبعدهم أدوار التابعين وتبع التابعين، أحوال بخارى، سمرقند، تاشقند، غرناطة، قرطبة، اسبانيا، بغداد، بصرى، حتى وصلت الأمة أقصى حد. حتى الأمة المحمدية صلى الله على صاحبها كان كل فرد من شهد بشهادتين كان مسؤول أن يتمسك بدينه ويدعو الناس الآخرين إلى هذا الدين. مع الأسف الشديد حتى بدأت الأمة ترتد، القبيلة الفلانية، الله أكبر، ماني أنسى، لا تؤاخذني. ذبوا أنا كنت قبل أسبوعين 3 كذا كنت في كندا، والأحباب كانوا ما شاء الله هناك موجودين من دول مختلفة. بعد كندا ذهبنا إلى بنما وهو من جنوب أمريكا. سمعنا أول قبل سنين لما كنت ذهبت إلى البرازيل كنا سمعنا إن أرجنتينا فيها 1.5 مليون ارتدوا، 1.5 مليون. وبجنبها الآن موجود جنب تشيلي سمعتم اسم الدولة، 1.5 مليون ارتدوا، وكلهم عرب، كلهم عرب. الذين كانوا ذهبوا بعد سنة 47 كذا لحفاظة الإيمان من فلسطين ومن هذه، ولكن ما وجدوا هناك البيئة، ما وجدوا هناك، والجهد مختلف. الذي كانت حتىهم لبوا وتنصروا. كما في حديث صحيح في مشكاة المصابيح: متى تنشأ البدعة، متى تنشأ البدعة كلما ماتت سنة عمل إلا أخذت مكانها البدعة. وليست فقط للعمل، حينما غفلت وتركت الأمة دعوة الناس إلى الله صارت مدعوبة، لبت على دعوة الناس.
أكلا شربا لباسا حياة موتا كسبا إنفاقا زواجا حركة لبت حتى ما تعرف الأمة شبابها وفتاتها أغنياءها وفقراءها. ولذا أيها الأحباب الكرام ليست مسألة 40 يوم 4 أشهر. الشيخ محمد إلياس رحمة الله عليه سئل يرى أشياء هذه الجهة ولو كانت الإبرة يراها، وإن كان الجبل الشامخ على ظهره ما يرى. كان يقول رحمه الله مع